كل شيء، كل شيء سمعناه نحن الأولاد، كل شيء، الصواريخ يشوفوها بعينهم بالليل بالنهار، حتى هن نايمين، إذا هن نايمين يطلع مثلا صوت صاروخ أو كذا تلاقيه يرتعب، أرجع أهديه، نام نام، يعني يبكي، في عم ببكي. ايوه اللي في قلبه اللي عم بعيشوه الاحساس هو الراب، كاني لجأوا لهالراب لاني حسوا انه هو بده يعني شلون طالع من هن فيه. خلي حدودك السبع لا تقف تحت سقف، كل الافكار الجديدة تكونت من اول حرف، عيش بهالدنيا مثل ما بدك وارتاح، لا توقف ولا تستني ولا تندم على اللي راح، عيش مثل ما بدك وخلي افكارك حرة، بالبصمة بالارادة والامل بنكون بكره الخسارة لا تعني الفشل، كمل واستمر لحتى تشرب كاس الحلو، لازم تشرب كاس المر. ايوه راب عربي هذا هو فني، هز راسك مع ال beat لما بتسمعني، راب عربي هذا هو فني، افكاري بدها توصل ما في شيء بيقدر يمنعني. Stop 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 everybody، ايوه ايوه ايوه، stand up freestyle let's go، ايوه. Try again. Again, again. نحن اسم فريقنا هو راب النار، واسم أعضائنا هو الاسم الفني سمير وأمير وجميل. بفرح عليهم، بس أنا تأثير كتير لما بشوفهم عم يغنوا هيك و I know a child here. His name is Muhammad. He is very clever. The first time I entered the class, he raises his hand. Teacher, can I sing? Really, he was very clever in singing. طبعاً هن مبسوطين، الأولاد مبسوطين إنه هن هلا رجعوا على المدرسة. أول ما جينا لهون ما فاتوا على المدرسة لبعد بداية العام الدراسي. المدرسة بتساعدنا عشان نكتب وبس نكبر نعرف ايش عم نكتب، ومو عشان نغني راب، عشان نكون نعرف نكتب. هلا هن انا بنظري هن لما بيشوفوا المدرسة وبيشوفوا الوضع اللي هن فيه وبيلعبوا كذا، انه جرح مجرد ما تقولي سوريا. في بناية فيها قناصات كتير، وفي كان شارع بروح على هالبناية، كنا نرقد حتى ما يسألونا. هيك بتذكر إنه الأطفال اللي عايشين الله يعين الناس، هاي نحن هون عايشين مبسوطين، بس هنا بسوريا كيف عم يعيشوا؟ إيه بحب أكتب عن بلدي سوريا، مو صار قصف. إيه بعدين نحن طلعنا على لبنان. إيه زعلت كتير على سوريا. عايش بكل حياتي ورضيان بخبزي وبلحة، واجى العيد اليوم وانحرم حتى من الفرحة. حال الشعب العين عم يتمنى يلاقي رغيف، طفل ميت ابوه عم يكفر على الرصيف. خليني بوس ايد ام هالشهيد، خليني اهدي طفل لعبة فرحة هالعيد. شو بدهم بهالعيشة دنيا باعوها اهلها، الشعب السوري تقتل والباقي عم يسافر. الطفل السوري صار عم يعيب بالمقابر، الطفل السوري صار عم يعيب بالمقابر. أنا بحب بس أكبر أكتب عن كوميديا. أنا ما بحب أكتب عن الحزن، إنه بحب العالم تفرح، بحب العالم تبتسم على وشها البسمة، ما بحب العالم بكون وشها حزن، بأس، بكي، ما بحب. والله أنا بزعل كثير على الطلاب اللي راحت عليهم إنه تعليم بيضيع مستقبل هيك. إذا الولد ما تعلم بيضيع مستقبل سوريا. الولد هو العلم هو بده يشيل سوريا، العلم هو اللي بده، الجيل هو اللي بده يحمل سوريا، الجيل هو اللي بده يبني سوريا، الجيل هو اللي بده يرجع سوريا مثل ما كانت. لكن العلم نور. تويستار تويستار يا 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 ايوه احب احب ايوه ركز واسمعني منيح وفهمني شو بدي اقول. غناء الرب بيقبل ولا واحد مخه مقفول. رح احكي كل قصة صاروا معي من شي كم يوم. قاعد عم بشرب قهوة قهوة وصحيت من النوم، صوت العصافير.